عدلها، عدل اختك. استنى عشان ارجع ورا. تعالى كده، تعالى اقف كده. لا. التليفون ما يتحركش من على النار كده اهو، امسك. اقعد كده، اقعد. قرب بقى من النار كده. اما اجيب شويه بس اعمله عشان يولع حلو. خلينا ابقى اجي مع الصوت بتاع كده وانا بعد النار. ماشي؟ هاتني وانا بعد البتاع الخشب. هاتني وانا بعد الخشب. لف معايا كده، لف معايا وهاتني وانا باجي البتاع كده. خليني اظهر في الكاميرا عندي. جاي ورايا بقيت. انا ظاهر؟ اه. بابا. ايه يا عم؟ شيل ايدك من ورا الكاميرا يا معلم. اه. يا بنتي سيبت. مش خسكتي. تعال المرة كده. عدنا اهو كده يا محمد. عند النار. عدى اقفنا اهو كده. ظهر. اكل اهو يا هلا. يا تعالى اهو، انت خايف ليه كده؟ تعالى ده كده من الطينه دي، انت رايح فين يا هلا؟ يا خرابي يعني على الفهم. تعالى يا محمد اهو. اقعد يا محمد اهو. اه. احلى حاجه في الشتاء يا محمد الولع. الولع، صح؟ كانت امي الدنيا يوم شاتيه. بقول له جد ولع ما ليه. تعالى افنا اهو. اقعد كده، اقعد. يا بيه. ارجع، ارجعي. يا بنا شيلي اختك يا عم ورا كده اهو، شيلي. اقفي بقى يا بنتنا اهو. كرمه، كرمه. ها؟ راح فين؟ مدو كان ماخدها علقة كان بيجيب ده. النار فين؟ اهي. احطك في النار؟ خلق معاه. ليه؟ مدو كان واخد علقة كان بيجيب ده. طيب. امسك لك تليفون وخلي التليفون على النار كده اهو. كده. عشان اخليها تصهلك بقى. اصبري يا يا بيه. بنتي ورا كده ارجعي. تعالى يا بيه. يا بنت قومي، قومي. قومي. جبني حلو مع البتاع وراح تولع. كده. وعايز النار تبقى جايه.
احلى حاجه في الشتاء يا محمد الولع الولع. نولع ونقعد وندفي. ونقعد نعمل ايدينا كده. ما جينا اهو. استنى وانا جاي. استنى يا محمد. استنى ولا